إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. ما شاء الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. رفع سمكها فسواها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. الليل والنهار آيتين فمحونا الله. ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه
شورى اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. ما شاء الله.